السلام عليكم خوتي خواتاتي الزوينات الميمات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. البنات، اول حاجة كنطلب منكم السماحة لانني وليت كنغيب بزاف على القناة، ولكن البنات لظروف خاصة، الوليدات كيكونوا مرضين او حتى انا براسي يعني باقي في داك ضيق التنفس، ما تنبغيش يعني نشكي عليكم بزاف او ندخل عليكم بواحد الطاقة سلبية. مهم يعني مرة مرة كنتفكركم. وثاني شيء البنات، لان الفيديوهات ما كنلقاوش فيهم واحد المشاهدة اللي متوسطه، ماشي متوسطه نقولوا غير شبه متوسطه، يعني ما تلقاوش واحد العدد مطلوب من المشاهدة يعني كيشجعك ولا شي حاجة. يعني الفيديو اللي نزلناه كاع 60 50 في هي اللي كنلقاو، ولكن يعني على وجه ديك 50 مشاهده او 60 مشاهده دوك الحباب الغاليين، يعني هكذا كنتفكروا نحطوا لهم ولو غير فيديو مرة في السيمانة، يعني ما نغبروش على القناة وما نغبروش على المشاهدين الاعزاء ديالنا. هذا ما كان اخواتي الاعزاء. اليوم مشيت اليوم عندي نشارك معاكم الفيديو اللي مشيت فيه الاقشور، واحد البلاصة البنات غزاله وزوينه، واهم شيء البنات انهم زادوا فيها تحسينات وداروا فيها ديكورات روعه. هاد الديكورات البنات هما عبارة عن خيام، يعني باش تجلسي انتي ووليداتك في امان وتجمعي الحويجات ديالك والمسائل ديالك حداك، يعني وداك الخيام بالسويرتات ومصنوعين بالخشب كيف ما كتشوفوا معايا في la vidéo. يعني واحد داروا واحد design، واحد الهندسة في ديك المكان رائعة البنات. يعني نفس الخيمة اللي هنا، يعني ماشي ضروري ان دي معاك الخيمة ديالك او دي معاك ال parasol او شي حاجة، لا زوينة هاد البلاصة البنات، مبنية بالخشب، مدرقه على الشمس، قدامك المكان كيجري، وليداتك في الصيف الا بغاو يعوموا كيعوموا بحداك، بغيتي تمشي حداهم يعني تمشي حداهم la piscine وتحدي وليداتك، هذيك الخيمة كتسدي بالساروت ديالك، كتخلي المسائل ديالك تما، الحويجات ديالك، الماكلة اللي ديتي، كلشي كتخليها تما وكتسدي الخيمة ديالك وكتمشي حدا وليداتك. هذا مكان اخواتي. يعني منين داروا هاد التغييرات هادي وهاد التحسينات اللي دخلوا على هاد المكان هذا، قلت علاش لا ما نصورش لاخواتي لهاد البلاصة يشوفوها كيفاش عامله وكيفاش ولات. يعني déjà سبق لي شاركت معكم، غير بغيت نشارك معكم الجديد ديالها. هاد المكان هذا اللي كتشوفوه هذا مخصص للالعاب للاطفال، حتى هو مكان جميل جدا البنات وكبير، يعني فضاء كبير، راه ما يلعبوا وسادين عليهم، ما تخافيش عليهم ابدا. وهنا البنات كيف ما كتشوفوا يعني راه كاينين الناس تبارك الله واماكن زوينة، وواحد المكان شنو نقول لكم البنات كيريح القلب قسما بالله، مكان زوين بزاف بزاف بزاف. تي جالسة والخضوره قدامك والماء، واخا تبارك الله هاد العام هذا البنات يعني الشتا ما كايناش، الله يرحمنا يا ربي من هذا المنبر هذا، ولكن تتلقى هاد البلاصة هادي تبارك الله وما شاء الله، الماء ديالها كيهبط من الجبال، يعني ما عرفناش بالضبط، يعني من العيون وسط الجبال تما فين كيتجمع الماء. هاد البلاصة هادي دائما عامرة بالماء، قد كانت الشتا راه غتكون تبارك الله بزاف، قد ما كان الشتا راه كيكون بحال هكا. دابا تصوروا العام ديال الجفاف هذا وشوفوا الماء تبارك الله اللي كاين هنايا، يعني راه ما شاء الله. يعني une fois ديري كرسي وتجلسي وتبقاي حاضيه هاد المياه هادي وحاضيه الجبال، وزائد كذلك كاين واحد الفضاء ديال ما عرفتش كي التزحلق، ماشي تزحلق لا يمكن ما عرفتش ديك البلاصة اللي كيزلقوا فيها. مهم مشى لي الاسم ديال، انا راه لساني ولا مزاقل شوية. مهم البنات هاد البلاصة هادي يعني راها معروفة بزاف بهاد العمل هذا. كما قلت لكم البنات كيكونوا الحبوله في بحال هكا في السما، وكيديروا لك هاد اللعبة هادي هي هادي تزحلق ياك. المهم انا والله ما عقلت على الاسم ديالها بالفرنسي. زوينة بزاف البنات. دابا تشوفوا رانا صورت لكم اللي بغيتي ديري شحال من متر وشحال الثمن، ولا كان الفوق عاوتاني الثمن ديالها بوحدو. دابا دايرة غير ديال الساهلين، كتمشي غير من التحت، وكاينه من الفوق حتى هي مغامرة زوينة بزاف. نتمنى البنات انكم يعني تجيو تجربوا هاد المغامرة هذه لانها زوينة بزاف. كيف ما شفتوا البنات هانتو شفتوا حتى هاد البلاصة هذه داروا لها هاد بحال هكا، بحال هاد البني هذا تا هو زوين. يعني البنات اقشور ما بقاتش كيف ما كتعرفوا، دخلوا عليها تحديدات زوينة، دخلوا عليها ديكورات زوينة، ويعني كتجلسي وانت كتحسي براسك راكي بحال الجنة. هنا البنات دينا معنا الطويجين ديال السردين هذا، الصراحة ديناها مصايب من الدار معدل، جبناه طايب، غادي نشعلوها المجمر باش نسخنوه ونشويو داك القطيبات اللي غتشوفوا معنا، وغادي نعدلو شلاضه، غادي نديرو كلشي ان شاء الله. وكذلك البنات غادي نشارك معكم واحد الوصفة ديال قسطال اللي هو البلوط ديال النصارى، كيجي زوين البنات. هذه هي الوقيته ديالو. المهم غادي نشاركو معكم حتى هو، يعني من بعد ما نتغداو ومن بعد ما نغديو الوليدات ومن بعد ما ناكلو ال dessert ديالنا، عاد غنديرو هاد القسطال هذا. خليكم البنات معنا حتى الاخر ديال la vidéo، لان الفيديو زوين وفيه ما يتشاف، وغادي نخليكم مع واحد الموسيقى زوينة بزاف بزاف بزاف، ونتلاقاو. خواتي كيكون هذا هو النهار ديالنا في اقشور، نتمنى انه يعجبكم. بالنسبة للقسطاله البنات كما شفتوا معايا في الاول كنقسموه على جوج من الراس ديالو، كنديروه في الشوايه او في المقله فوق البوطه حتى كنحمروه مزيان صافي. من بعد كنديروا له شوية الملح والماء وكيبس بحال شكل الزريعه وصافي كنبداو ناكلوه. نتمنى البنات الفيديو يعجبكم، ما تنساوناش من التعاليق الزوينة ديالكم و partage البنات، الله يسهل عليكم ودمتم في رعاية الله وشكرا على المشاهدة.